أبو ريش، أبو ريش، أبو ريش، بدي فوت على الحمام، بدي فوت على الحمام، انحشرت. يا رب يا رب تخلصها لميرا من ايدين المجرمين السفاحين يا رب. امين يا رب يا رب يا رب اعطيها القوة وخليهم يتركوها بسرعة يا رب. امين يا رب تخلصها من ايديهم يا رب، خلصها من ايديهم يا رب. امين. ولك اخ، ان شاء الله كل لقمة بياكلوها بشردقوا فيها، ان شاء الله كل اكلة بياكلوها بتنزل سم الهر على بطنهم، ان شاء الله كل بطيخة بيفتحوها بلاقوها منزوعة. لكن يا سعدية، اللي بياكل الزوالة غيره ما بيشبع، واللي خاطفينا لميرا ان شاء الله ما يشبعوا، ان شاء الله يموتوا من الجوع يا رب يا رب. امين يا رب. خلصتي؟ ايه ايه يلا. صحة. ميرسي. أبو ريش، أنت مريض ومحرور كتير، ما بيسوى هيك. أبو ريش، ضروري تاخد دواء وتشرب شي سخن. طيب امشي. ماما، أمي. حضرة السفير لو سمحت. لا، ممنوع استعمال التليفونات. حياة بنتي بخطر، وانا بعرف انتو كيف بتفكروا الشرطة. بدك تفوت الشرطة بالطاقة وانا خايف على بنتي. هذا السفير معك حق، okay، بس ما فينا نضل قاعدين ناطرين لحتى يتصلوا فينا، يعني انه لازم نتحرك، يعني بركي اذا راقبنا خط ميرا ممكن نعرف وين موقعهم يعني. لا يعني لا. خذ قل له انه ميرا مشغولة، ما بدنا نعمل شوشرة. الو الو الو، مين عم يحكي؟ حبيب. اوه حبيبي حبيبي حبيب، كيفك؟ تمام ان شاء الله منيح، ماشي الحال؟ نجيب حبيبي، ميرا مشغولة هلا، بتحكيك بس تفضى. يلا bye. لحظة لحظة لحظة، وينكم؟ شو عم تعملوا؟ نحن هلا بالمطعم، نحن هلا خلص بتحكيك بعدين بس تفضى هي. يلا bye. لحظة لحظة، أي مطعم انتو؟ بالمطعم هلا نجيب، خلص بتحكيك هي بعدين بس تفضى. يلا bye خيي bye. لحظة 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 لحظة، بس لحظة حبيب، أنا معكم؟ لا أنا؟ لحظة لحظة لحظة، أنت فيك تحكيها إذا بدك. ليك فيك تقول لها إنه الأوراق اللي كنا مضيعينهم، إيه ما عم نلاقيهم، يعني نبشت عليهم الدنيا ما كنت أعرف لاقيهم، فالظاهر حدا آخذهم، عرفت كيف؟ فلازم نراقب لحتى نعرف نحن مين وينهم يعني. okay حبيب، ليك بدي رقمها لأنا. سجل عندك. وينك يا حبيب؟ لك وينك يا زلمة؟ تحم قلبي انا ودق لك. عن جد أنا؟ ما هيك ثاقبت، شو بدي اعمل؟ مسكر خطي وانتزعت سيارتي وحالتي بالويل هيك، ورحت قدمت على casting. صراحة لو عارف انه ما كنت رحت على ال casting بالاساس كنت ما عملت شيء غير حطيت التليفون بوجهي. قولي قولي شو؟ نجيب؟ اهلين خيي نجيب، امور؟ لكن الصراحة عم تلفن لك لأنه حبيب قال لي إنه لازم أحكيكي. حبيب؟ وينه حبيب؟ وين شفته لحبيب؟ أي ساعة حكاك؟ ما شفته لحبيب، تلفنت لميرا وهو حكاني. ميرا؟ وين ميرا؟ ما بعرف، مع حبيب. والله؟ ايه والله. أنا؟ كيفك أنت؟ اشتقت لك. ما قلت لي شو قال لك حبيب لتقلي؟ قال لي إنه الأوراق اللي مضيعينهم ما لقاهم، يمكن حدا تاني لقاهم. أي أوراق؟ لك أنا شو بعرفني أي أوراق؟ شو عمل مرسال المراسيل بينك وبين حبيب؟ باي. أي أوراق؟ ميرا. تفضل. أول مرة أنا حدا بيهتم فيي، أول مرة حدا أنا بيسوي لي شيء. وأنا خاطفك وأنت عم تسوي لي شاي. لأنه أنت إنسان كتير منيح وطيب وقلبك مثل قلب العصفور. وسيدة صلاح خيك شرير، ما حبيته. آخ شو بكي؟ خلص اشرب، أنت ما تعتل همي، موجوع أنت، اشرب. أبو ريش، في أطلب منك خدمة صغيرة؟